خوت كاملين مزيانين بخير. ندخلو اخوتي نيشان ال groupe ديالنا، ال groupe ال VIP. بالنسبة les matchs اخوتي، ال groupe راه كنسدو على حسب هذا، ما كنبغيش نخلي يكون مفتوح. الماتشات اخوتي اللي لعبنا اليوم جوج ماتشات اخوتي، ال ODD 3، ال ODD 3 اخوتي. الماتش الاول سنة 4-2، والثاني سنة 2-0. الوريقة البارح عاوتاني كذلك، الوريقة البارح اخوتي، بصح الدراري اللي لعبوا. هذه ورقة ديال البارح، uno ديال لاتزيو مخلص 2 دراهم، وال dos ديال اولفسبورغ مخلص هو مخلص ب2 دراهم، 4 في ال odd اخوتي. ونهارو كيفاش كيكون اللعب. بالنسبة للماتش ديال فيورنتينا، هاد الماتش هذا لعبناه ال pied 1.5، طلعو ال plus 4، وال uno ديال زينيت تا هي راه طلعات. بالنسبة للماتش ديال اول البارح عاوتاني هي اخوتي حدا. ها هو اللعب اخوتي، جوج ماتشات، ال ODD 3.75. هما اخوتي بجوج بيهم طلعو، هما جوج ماتشات. ها اللعبة الثالثة اخوتي، ما كنبغيش نحطو فيديوهات بزاف. ال but ديال هاد مود طلع اخوتي بزاف، هذا ال dos ديال هذيك اولفسبورغ. بالنسبة les matchs اخوتي، ما كنبغيش نحطو ماتشات بزاف، ما كنبغيش نديرو فيديوهات بزاف، ولكن غيبنا عليكم بزاف، حنايا رجعنا لكم. ثلاثة ديال ال unos، ال ODD ديال 4. غادي نمشيو لأول مباراة إن شاء الله يا ربي، وغادي نبداو ب إشارات مباشرة. غادي نمشيو للدوريات الكبرى اخوتي. بالنسبة للكاس، بنادم يعرف يلعب. بحال اليوم ليبزيك راه خرجت على بنادم بزاف، كاين اللي لعب ليبزيك والليبزيك راه خرجت عليه. المباراة اللي ملعوبة في 12 ديال الليل اخوتي، نحاولو نهربو، نحاولو نبعدو على هاد les matchs. خيرونا ما مخلصاش مزيان، dos finale ما مخلصش مزيان. تينيريف اخوتي، تينيريف انا ما غاديش تخسر، غير دابا الكاس كيكون فيه شوية ديال الخواط. تينيريف راه ما غاديش تخسر، ويقدر يخرج تعادل حتى اشواط اضافية عاد تربح تينيريفي، ولكن ما نعرف. dos finale ال logique ديالها تينيريفي راه ما تخسرش، ولكن لا خرجت شي مفاجأة وصافي. ديبار الكاس اخوتي كنخاف منه بزاف، وما كنبغيش نحط ماتشات بزاف ديال الكاس، حيت الكاس فيه الخواط بزاف اخوتي، داكشي علاش ما كنبغيش نحط الماتشات ديال الكاس. واحد المباراة اللي صعيب الناس ديال الوداد يتحملوها، تجيهم شوية قاصحة هاد الكلمة هادي ديال الوداد، صعيب عليها تربح وسط الترجي، وغادي يكون غيابات الجماهير ديال الوداد، حيت صعيب عليهم يحضروا وسط أرضية الملعب ديال تونس بسبب داك المشكل اللي وقع لهم. احتمال كبير اخوتي هاد الماتش هذا يوصلوا لتا البينالتي، هاد الماتش هذا ويقدر يخرج uno ديال الترجي. انا ما كنقصش من الفرق الوداد، الوداد راه نادي عالمي، الوداد اخوتي راه فريق الامة، ولكن اخوتي راه ال logique ديال اللعب راه هو هذا. عندك الوداد وعندك الاهلي، تا هي الاهلي مع داك سانداوس، الاهلي صعيبة بزاف تربحها وسط الدار ديالها، صعيبة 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 بزاف تربحها وسط الدار ديال الاهلي، وباخص هاد الكاس. هاد الماتش اخوتي تلعبوه dos finale، الكاس فيه الخوال بزاف، dos finale ديال خيخون كيطلعوا لهم بزاف. هنا باش تعرف كاين الخوال كيكونوا مخلصين مزيان، داكشي ما تيقش تلعب له. الباسيتي اخوتي dos finale، الباسيتي ما تخسرلكش غدا. الماتش اللي تلعبوه plus match كامل. اشهارات. قلنا لكم الماتش ديال الاهلي، الاهلي مع سان داونز، الاهلي اللي خسرت اخوتي احتمال كبير اخوتي هذا الماتش هذا احتمال كبير بزاف يقدر يسالي بشي 1-0. الاهلي صعيب تخسر وسط الدار. وبالاخص في هاد الكيسان هادي. وبالنسبة لل VIP عاوتاني راه كيكون لعب خور. بالنسبة نتوما كنقربوا لكم اللعب بزاف، ولكن في ال VIP راه كيكون لعب خور بزاف عاوتاني. مؤخرا هاد الماتشات اخوتي السواعده ولاو كيطلعوا البيات. نيوكاستل اخوتي مع المانشستر سيتي، بي فراقي بجوج يماركيو، واحتمال كبير ان تكون شي مفاجاة، نيوكاستل تقدر تخسر في هذا الماتش هذا، ماشي بعيد نيوكاستل تخسر هذا الماتش هذا. ايفرتون بيرلين، البي فراقي بجوج يماركيو على بعضياتهم. ايوا الماتش ديال ارسنال اللي شوية قاصح مع ويست هام، هاد الماتش تلعبوه البليس. يلا اخوتي بالنسبة les matchs اللي غنخليكم غدا، الدوز ديال البا سيتي، البا سيتي فرقه اللي واعرة، خافتو من البا سيتي لعبوا سانتاندير بلاصة، يا تلعبوا سانتاندير يا تلعبوا، المهم لعبوا سانتاندير douze finale. الاوديدي ناقص بزاف هو اللي كيخوف، حيت ولاد الحرام كيلعبوا على التعادل في الكاس. بليس ماتش كامل ديال ويست هام ارسنال، ويست هام قادرة تماركي على الارسنال غدا. والبي ديال ايفرتون وبرلين. يلا اخوتي كنتمنى لكم التوفيق.